مزمور 91. اللي ساكن في ستر الله العالي، في الظل ديال الله القادر على كل شي كيبات. كنقول للرب: انت اللي كتحفظني وكتحميني، انت الهي اللي عليه كنتوكل، حيت هو اللي غينجيك من الفخ ديال الصياد وغينجيك من الطاعون اللي كيهلك. بريشو غيغطيك وتحت جناحو غيحميك، بالامانه ديالو غيدافع عليك وبها غيحامي عليك. ما غتخاف لا من خطر في الليل، ولا من نبله طايره في النهار، ولا من الطاعون اللي كيسرح في الظلام، ولا من الهلاك اللي كيقتل في وسط النهار. واخا يطيحوا حداك 1000 واحد ميت، وعلى اليمين ديالك 10,000، راه حتى حاجه ما غتمسك انت. غير حل عينيك وغتشوف كيفاش الله كيعاقب المشرارين، حيث درتي الرب حمايتك وخليتي الله العالي يكون عوينك. حتى شر ما غيأذيك، وحتى مصيبة ما غتقرب لخيمتك، حيث الرب غادي يوصي الملائكة ديالو باش يحفظوك في كاع طرقانك، وهما اللي غادي يهزوك بين يديهم باش ما تضربش رجليك مع شي حجرة. غتعفط على السبع واللفعة، وغتزطم على ولد السبع والحنش. وقال الله: غنجيه حيت كيبغيني بزاف، وغنحفظو على حقاش عرف الاسم ديالي. إلا طلبني غنجاوبو، وغنكون معاه في المحنة، وغنعتقو وغنعلي مقامو. غنفرحو بعمر طويل، وغنوريه النجا ديالي.